الفلسطينيين عمرهم ولا كانوا إرهابيين، الفلسطينيين ما همش إرهابيين، اللي دافع على الحق نتاعو ودافع على وطنه ويدافع على استقلال وطنه ماهوش إرهابي. احنا في حرب التحرير كانوا يقولوا علينا إرهابيين، وتتذكروا الكلمة الشهيرة اللي قالها العربي بن مهيدي رحمه الله وطيب ثراه، اللي قالوا له مش عيب عليكم تديروا القنابل في القفة، قال اعطيني الطائرات نتاعك انا نعطيك القفه تاعي.